السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لي صدری ويسر لي امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا۔ آج میں جو دم آپ کو تلاوت کر کے دینے لگا ہوں وہ ہے اسیب زدہ جو لوگ ہیں، بچہ ہو، بڑا ہو، بزرگ ہو، عورت ہو، لڑکی ہو، بوڑھی عورت ہو، جو بھی ہو، جس پر بھی اسیب کا اثر ہے اور جتنی دیر سے بھی ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا اور اس کے جسم سے اسیب چلا جائے گا۔ جتنے بھی جنات اس کے جسم کے اوپر حاوی ہو چکے ہیں، اس کے جسم کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اس کے گھر کے اندر داخل ہو چکے ہیں، اس کے کسی ڈیرے کے اوپر داخل ہو چکے ہیں، وہ سارے کے سارے یہاں سے بھاگ جائیں گے۔ اور جو جن بولتا نہیں ہے وہ اس کے اندر سے بولنا شروع ہو جائے گا اور آپ کو پریشان ہونے کی، گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ خود بخود ہی آپ اس کو سنتے رہیں تواتر کے ساتھ مسلسل، اور اپنے پاس آپ نے پانی رکھ لینا ہے اور اس مریض کے آنکھوں کے اوپر، چہرے کے اوپر آپ نے یہ پانی مارتے رہنا ہے۔ جتنا بھی حاوی قسم کا جن ہو آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، وہ خود بخود ہی جسم چھوڑ کر بھاگ جائے گا۔ جتنا بھی اسیب کا اثر ہوگا وہ سارا ختم ہو جائے گا۔ یہ اسیب ہوتا کیسے ہے؟ اکثر بچے یا جوان یا جو بھی جس کو بھی یہ اثر انداز ہوتا ہے، بعض دفعہ کوئی ہڈی رستے کے اندر پڑی ہوتی ہے تو اس کو بچہ ہو یا جوان ہو اس کے اوپر سے گزر جاتا ہے یا اس کو ٹھڈا مار دیتا ہے، تو وہ جانوروں کی، وہ جنات کی خوراک ہوتی ہے، وہ اس وقت جنات اس کو کھا رہے ہوتے ہیں تو ان کو غصہ آتا ہے تو وہ اس کے اوپر حاوی ہو جاتے ہیں، اس کے جسم کے اندر داخل ہو جاتے ہیں۔ یا بعض دفعہ کسی جگہ پر ان کا بسیرا ہوتا ہے، کسی جگہ پر ان کا قبیلہ بیٹھا ہوتا ہے، ان کے یہ خیمہ زن ہوتے ہیں، ان کے گھر ہوتے ہیں، اور وہاں پر کوئی پیشاب کر دیتا ہے تو اس وقت بھی یہ چڑھ جاتے ہیں اور نقصان کر دیتے ہیں۔ اور یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی درخت کے اوپر ہیں یا کسی مکان میں ہیں تو وہ مکان گرایا جاتا ہے یا وہ درخت اس کی وہ کانٹ چھانٹ کی جاتی ہے تو اس وقت وہ کہتے ہیں کہ ہمارا نقصان کر دیا، ہمارا گھر گرا دیا اس نے، تو اس وقت وہ اثر انداز ہو جاتے ہیں اور اس کا پیچھا نہیں چھوڑتے۔ اس طرح یہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ اور بعض دفعہ کچھ لوگ جنات کو مسلط بھی کرتے ہیں جادو کے ذریعے سے، خود بخود یہ نہیں آتے اور ان کو بھیجا جاتا ہے اور ان کے باقاعدہ ان کے پیچھے پڑھائی کی جاتی ہے اور ان کو اثر انداز کروایا جاتا ہے کہ نقصان کرانے کے لیے، آپ کے گھر سے چیزیں چرانے کے لیے، آپ کے بچوں کو مارنے کے لیے، زخمی کرنے کے لیے، آپ کو زخمی کرنے کے لیے یہ مختلف قسم کے پھر نقصانات پہنچاتے ہیں۔ اور اس مریض کو اکثر خواب آتے ہیں کہ وہ جانوروں کو دیکھ رہا ہے، جنگلات میں وہ اڑتا پھر رہا ہے، جنگلات کے اندر وہ پھنس گیا ہے، اور صبح کے وقت یہ مریض کو فجر کی نماز اٹھ کر پڑھنا بہت ہی مشکل ہو جاتی ہے۔ یہ اس کی علامات ہوتی ہیں اور یہ اس کی نشانی ہے۔ اگر یہ مسئلہ آپ کے ساتھ بھی ہے تو آپ اس دم کو سننا شروع کر دیں، یہ اسیب آپ کے اوپر سے بالکل ختم ہو جائے گا۔ اور اپنے پاس آپ نے پانی ضرور رکھنا ہے۔ اگر آپ خود سن رہے ہیں، آپ کو خود کو مسئلہ ہے تو آپ نے اپنے منہ کے اوپر وہ پانی کے چھینٹے تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد مارتے رہنا۔ اگر کوئی دوسرا بندہ ہے، اگر اس کے اندر جنات بولنا بھی شروع کر دیتے ہیں تو پھر بھی آپ نے یہ پانی، ڈرنا نہیں ہے، پریشان نہیں ہونا، آپ نے پانی اس کے منہ کے اوپر مارتے رہنا ہے، وہ انشاءاللہ خود بخود ہی آپ کی منتیں کرنے شروع ہو جائیں گے، ترلے مارنے شروع ہو جائیں گے، لیکن آپ نے اس سے کوئی ہم کلام نہیں ہونا، آپ نے صرف اپنا کام کرتے رہنا ہے۔ انشاءاللہ وہ آپ کے مریض کو چھوڑ کر بھاگ جائیں گے اور کبھی دوبارہ اس کو پکڑ نہیں سکیں گے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. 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 فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين.
فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. فالله خير حافظا وارحم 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 الراحمين. فالله خير حافظا وهو أرحم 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 الراحمين. فالله خير حافظا وهو فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم.
اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض ومن ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وخلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.